يا دلس احكي لي واش صرالك. من وراء أسوار هذه المدينة تجد نفسك وكأنك تمشي أمام التاريخ. دلس، المدينة العتيقة الشامخة، تغنى بجمالها الشعراء والرحالة. يا دلس، أنا شفيت لقدرك ومقامك وما فيك حتى نقصان. قبل 1068 كانت مبنية مدينة، وجاو les Vandales ريبوها، ومن بعد معز دولة بن صمده عيطوا له من بجاية الحماديين، قالوا له جا من المريا، قالوا له باش تجي تبني البلاد، تبني الدلس. هو اللي كان سبه لهذا القصبة هذه، اللي هو اللي شيدها. كانت الزروب ديالها كاع فاكهة، نوار، طيوره يغنيو، الدنيا كانت naturelle، الدنيا كانت لاباس. قصبة دلس، نزهة المشتاق، وثائقي يأتيكم في الأوقات التالية.